السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم واحد العصير ساهل في التحضير ومنعش وكيجي لذيذ يا سلام. كنحتاجو لجوج ديال الحامضات، واحد الحامضه مقشره ومحيدين ليها العظومه ديالها ومحيده ليها الجلده ديالها، وواحد الحامضه بالقشره ديالها ومحيدين ليها قطعناها طريفات صغار بحال هكا وحيدنا ليها العظومه ديالها باش ما يجيناش ديك المروره. وكنحتاجوا لواحد الفرماجه وواحد فانيلا وسكر سنيده وجوج ديال البنانات وجوج ديال التفاحات. غادي ناخذوا الحامض نديروه في كاس ديال مونينيكس، نطحنوا داك الحامض مزيان في الخلاط، نطحنوه مزيان، نضيفوا عليه واحد الاطرو ديال الماء ونطحنوه مزيان ونرجع معكم باش نصفيوه ونديروا المقادير الاخرى. من بعد ما طحنا الحامض ديالنا مزيان انا استعملت اطرو ديال الماء بارد، كنت دايرها في الفريغو باش منين نطحنوا العصير ديالنا ممكن نشربوا هذيك الساعات، ما نتسناوش حتى يبرد. غادي نصفي الحامض معكم. خديت واحد الاناء وصفايه، غادي نصفيه جوج ديال المرات باش ما يبقاش لينا دوك البقايا ديال قشوره الحامض. صافي كنعاودو نرجعو للخلاط. كنضيفو البنان، دوك جوج بنانات، كنضيف الفاني، فرماجه، السكر. انا غندير 4 المعالق كلها على حساب السكر، كاين اللي بغى يشربوا نص، كاين اللي بغى حلو بزاف. انا نستعمل 4 ديال المعالق وانتم على حساب اختيار ديالكم. وعاد غادي نقي التفاح ديالي راه هو مغسول ونرجع معكم باش ما يجيش الفيديو طويل. صافي من بعد ما قشرت التفاح ديال التفاح غادي نقطعوه في الكاس ديال مونينيكس، غنضيفوا البنان والفاني صافي ونطحنوا مزيان. صافي خلوكم معايا. صافي ها هو العصير ديالنا وجد، ها هو نكب معكم تشوفوا كيجي خاطر، كيجي زوين رائع. غندوق معكم. بسم الله، بالصحه والراحه. الى فيديو لاحق ان شاء الله. الى عجبكم العصير ديالي ما تنسونيش من لي لايك والاشتراك في القناه. بسلامه.